السلام عليكم. معكم محمد خليل ومرحبا بكم في درس جديد من السلسلة ديال لي فيديو اللي تندير على مختلف الدروس في شعبة البيولوجيا. اليوم غادي نناقشوا واحد الدرس جديد، لا فيزيولوجي دي ديفلوبمون دي بلونت. البلان ديالنا مقاسم من جوج ديال لي بارتي. فلا بروميير بارتي غادي نشوفوا لي ديفيرونت بارامتر اللي تيدخلوا ولا عندهم واحد الدور في الكونترول دو لا كرواسونس دي ديفلوبمون فيجيتاتيف des plantes. Pour la deuxième partie, il faut quelques régulateurs de croissance. Voilà comme définition, on trouve quelques termes qui يميزوا ما بين la croissance et le développement. هما يتشابهوا ولكن ما عندهمش نفس المعنى. La croissance تعني changement quantitatif. Changement quantitatif. يعني variation des dimensions des organes, مثلا allongement ou l'augmentation de surface ou bien le poids إلى غير ذلك. مثلا allongement des entre nœuds تنتيج، هذوك لي نœuds ديال فلاتيج، هذاك الالونجمون بيناتهم تا هو ممكن نسميوه كرواسونس. allongement des racines ou la croissance d'une feuille des pièces florales ou l'augmentation qui me le poids d'un fruit il est. Le développement تعني هو changement qualitatif ماشي quantitatif ولكن هاد المرة qualitatif en plus des changements quantitatifs. مثلا qualitatif هو الباساج ديال ميريستème de l'état végétatif à l'état floral. هذا الباساج من l'état végétatif l'état floral يتسمى développement ولكن ماشي croissance. ميريستان كما تشوفوا هاد ليماج اللي تتبين ميريستان فيجيتاتيف وتتبين الميريستان فلورال. يعني هذا الباساج من ميريستان فيجيتاتيف فيغ ميريستان فلورال راه هو يعني غادي يسمح بظهور وظائف جداد هاد لا بلونت. هذا يتسمى لو ديفلوبمون. كما قلنا هي سبيسياليزاسيون دو سيغتين سيليل. اكزامبل سيليل دي تيسي فاسكولير. مثلا تيكونوا عندنا في الاول غير دي سيليل تيتعرضوا للمفهوم يعني ديال الديفلوبمون، تيتحولوا من دي سيليل باش يعطيونا بزاف ديال لي سيليل اللي غادي يشكلوا لنا ان تيسي فاسكولير. التيسي فاسكولير هو اكزيلام ولا فلوام. Le développement des plantes correspond à des étapes différentes dans la vie d'une plante. يعني الديفلوبمون تيبان في دي زيتاب مختلفين من الحياة ديال هذيك النبتة. كما قلنا قبيله الباساج من واحد الميريستام اللي هو كان فيجيتاتيف يعني راه ايتاب من ديفلوبمون ولا السيكل دو في ديال هذيك البلونت فيغ ان ميريستام اللي هو فلورال اللي كيشكل يعني نوتر ايتاب في السيكل دو في ديال البلونت. لا جيرميناسيون دي سومونس مثلا هذا وحده من لي زيتاب ديال الديفلوبمون. لو ديفلوبمون فيجيتاتيف هو الفورماسيون دي اونتر نو دي فوي دي نوفو بورجون دي نوفال راسين. تتكون في الاول عندنا غير ان غرين تتوقع عليها لا جيرميناسيون. هاد لا جيرميناسيون تتعرض لواحد الديفلوبمون فيجيتاتيف هو اللي تيسمح بالتكون ديال هادوك لي بورجون ولا لي راسين. لا فلوريزون حتى هي مرحله من المراحل ديال développement. La floraison et la fructification. Il y a la formation des fleurs puis des fruits. La fructification il y a la formation des fruits. Rappel, les plantes annuelles كما شفنا المهم هذا التعريف ولا هاد لي ديفيرون تيب بيولوجيك راه غادي تسيبون في الفيديو اللي هضرت فيه على فلوريستيك يعني بالديتاي تكلمت على ديفيرون تيب بيولوجيك سواء انيال ميزانيال جيوفيت الى غير ذلك. هذا غير كرابيل غنحتاجو لي بلونت انيال هما اللي عندهم سيكل دو ديفلوبمون او موان تستغرق ان اني عام. يعني السيكل ديال الحياه ديالهم عام بحال لي سيريال بحال القمح بحال الى غير ذلك. بلونت بيزانيال سيكل دو ديفلوبمون كي سيطال sur plus d'une année. إلا فاتت هاديك السيكل دو في ديالهم فاتت ان اني، في هاد الحالة ما تنهضرش على
بلونت انيال ولكن تنهضر على بلونت بيزانيال، يعني كيحتاجوا عامين يعني 2 ديال السنوات باش تكمل هذيك السيكل دو في ديالهم، بحال لا كاروت الكيتيفي بحال بيتراب الى غير ذلك. لي بلونت بليغو انيال تتسموا فيفاس، منهم لي بوليكاربيك ومنهم المونوكاربيك. المونوكاربيك برودويز بوي مور، يعني تنديروا ليها لا كيلتيفاسيون، يعني تنغرسوها ومن بعد تتعقب تموت، يعني السيكل دو في ديالها، يعني برودويز تعطينا الثمار ديالها ومن بعد تتموت. ولا بوليكاربيك بحال لي زاربر فخويتي، لي زاربر فخويتي راه تيعطيونا مثلا الثمار ديالهم هاد العام، ولكن راه تيبقاو ديما عايشين يعني باش يعطيونا الثمار في العام الاخر. اما مونوكاربيك تتفلح مره واحده وخاصني نغرس ثاني، خاصني ندير الكيلتيفاسيون باش نحصل على الثمار ثاني من بعد. Il y a un déterminisme interne génétique mais aussi une influence des facteurs externes. بطبيعة الحال هاد الديفلوبمون ولا لا كرواسونس كاينين دي ميكانيزم ولا واحد الكاسكاد ديال الرياكسيون شيميك اللي توقع لداخل ديال لا بلونت، ولكن راه كاينين حتى لانفلونس لان ديال الميليو اكستيريور، لان ديك البلونت محطوطه في واحد لونفيرونمون، يعني ناتيرالمون غادي تعرض ل des influences des facteurs externes. Ces étapes s'effectuent selon un programme génétique précis modélé par les facteurs externes. يعني هاد لي زيتاب ديال الديفلوبمون بطبيعة الحال عندهم تدخلوا في واحد البروغرام جينيتيك، يعني ليكسبريسيون دي جين، لان باش نتحول من واحد ستاد اللي هو فيجيتاتيف فيغ واحد ستاد فلورال، حنا تنشوفو غير الفينوتيب، تنشوفو غير هذيك البلونت دارت لي فلور الى غير ذلك، ولكن راه وراه هذاك الفينوتيب راه كاين واحد البروغرام جينيتيك بريسي هو اللي دخل باش يسمح لهذيك الباساج من ستاد فيجيتاتيف لستاد فلورال. بطبيعة الحال هذا البروغرام جينيتيك تتأثر ولا تتبقى لي موديلاسيون باغ لي فاكتور اكسترن. غنشوفو اشنو هما هاد لي فاكتور اكسترن. هادي غير واحد الشيما كيما نقولوا، يعني من الباساج للباساج تيبانو عندنا دي جين اللي هما جداد. مثلا جيرميناسيون غادي ناخدو دي جين اللي هما ا اي بي، في جين في كرواسونس فيجيتاتيف يعني من ورا الجيرميناسيون بداو تيبانو عندنا لي بورجون لي غاسين، كاين عندنا لي جين سي دي، من بعد تيبانو عندنا دي جين اللي هما جداد بحال جي اش مثلا في فلوريزون، ولا حتى لا سينيسونس. السينيسونس هي كيما نقولوا هي ديك ليطاب الاخرى في السيكل دو في دو بلونت، يعني البلونت يعني غادي تموت. Le programme génétique précis pour chaque espèce. يعني chaque espèce عندو programme génétique précis. بطبيعة الحال اللي يقدروا يكونوا دي جين متشابهين، ولكن chaque espèce عندو programme génétique précis. بحال مثلا درت تريتمون لهاد البلونت بهاد الميديكامون ولا بهاد الدواء، مثلا تقدر تكون عندها استجابه بالنسبه للبلونت ا، ونفس التريتمون غنديرو لواحد البلونت بي وما غاديش توقع استجابه، لان كل وحده عندها واحد البروغرام جينيتيك بريسي. modalité de la croissance. عندنا الكرواسونس بو سو فيغ اون دو مانيير. نرجعو على الكرواسونس دابا. لا كرواسونس توقع بجوج ديال الطرق، اما باغ اوكسيز، في الحالة تنهضر على اوغمونطاسيون دي دومونسيون دي سيليل، تنهضر على غير ديمونسيون توقع لهم كرواسونس، بحالاش طاي دي سيليل. طاي دي سيليل تكبر، مثلا تنتحول من واحد الطاي ديال لا سيليل اللي هي صغيرة فيغ واحد الطاي ديال السيليل اللي هي كبيرة. ولا باغ ميغيز، في الحالة ديفيزيون سيليلير دونك اوغمونطاسيون دي نومبر دو سيليل. في الأولى غير لا طاي اللي تكبر، أما في الحالة الثانية راه غيوقع عندنا اوغمونطاسيون دي نومبر دو سيليل، يعني بحال تندير ملتيبليكاسيون لهادوك لي سيليل. لي زون دو كرواسونس او نيفو دو لا بلونت جون، يعني كل بلونت، يعني بلونت
باقا جون عندها واحد لا زون اللي هي تري بريسيز اللي هي تتوقع فيها لا ملتيبليكاسيون. هاد لا زون تتسمى الميغيستان بريمير. الميغيستان بريمير هو اللي تعطينا المفهوم ديال لا كرواسونس بريمير، يعني الحاجه المسؤوله على الكرواسونس بريمير هما لي ميغيستان بريمير. Les méristèmes secondaires, ce sont des croissance secondaire, les tissus secondaires. Les deux assurent, soit le méristème primaire ou la secondaire, assurent ainsi une croissance en longueur et une croissance en épaisseur des organes. Soit la taille, la plante تكبر في la taille ديالها ولا في l'épaisseur, largeur ديالها. يعني هذا بجوج، وحده تسمح لنا في لا كرواسونس اون لونغور والاخرى تسمح في لا كرواسونس اون ايبيسور. هادي واحد الشيما اللي تتبين التيسي سكوندير. هاد واحد لاطيج ديال الديكوتيليدون. ميغيستيم سكوندير اللي هما نقصد بهم هما الكامبيوم السيبيرو فيلوديرميك. هذا هو الميغيستيم سكوندير، الكامبيوم زائد السيبيرو فيلوديرميك. ميكانيزم دو لاغرونديسمون دي سيلولير ولا اوكسيز، يعني الميثود الاولى كيفاش عندنا قلنا اما باغ ميغيز ولا اوكسيز. غنشوفو الميثود الاولى ديال لا كرواسونس باغ اوكسيز. لي سيليل بوف ساكرواتر سوا دي مانيير ايزوتروب يعني isodiamétrique. La surface cellulaire augmente de façon égale. Iso تعني même، يعني la taille يعني la surface تمشي même façon، يعني بنفس الطريقة تكبر هذيك لا سيليل. La surface cellulaire augmente de façon égale cas des parenchymes ولا دي ريزيرف tubercules. هاد لي ريزيرف tubercules l'exemple اللي يعني ريزيرف اللي عندنا فيه ملي نكريمو. l'exemple ديال البوم دو لا تير، يعني بوم دو تير، يعني بوم دو تير راه l'exemple ديال التيبركول. par élongation du cellule ولا par croissance radiale. باش نقول غاديال croissance radiale يعني اون ايبيسور. في هاد الحالة وليت ندير croissance اون ايبيسور. Cet agrandissement ne concerne que les tissus jeunes à cellules non différenciées, entourées de parois de structure primaire extensible. Les cellules différenciées avec des structures de parois secondaires ne croissent pas. يعني هذا هو المفهوم. هاد الأوكسيز ولا الميكانيزم ديال الأوكسيز تتهم غير لي تيسي جون اللي باقيين صغار. وزائد الرومارك الثانية أنهم السيليل ديالهم نو ديفيرونسي entouré de parois à structure primaire. هادو هما جوج حوايج اللي خاصك تشد هنا، أن لا كرواسونس باغ أوكسيز تتوقع غير لي تيسي جون à cellules non différenciées entourées de parois à structure primaire. L'agrandissement de la cellule est contrôlé par phytohormones. في الحالة عندهم هو الأوكسين. غادي نشوفو كاع لي ديفيرونت فيتوهرمون في دوزيام بارتي اللي غادي نهضرو عليهم بالديتاي، وغنديرو كومباريزون ما بيناتهم، وغادي نشوفو كل واحد والدور ديالو في لا بلونت. لا سينيتيك دو لا كرواسونس. لا سينيتيك يعني كاينه واحد سينيتيك في لا كرواسونس غادي نتبعوها وغادي نشوفو لي ميثود ديفالياسيون دو لا كرواسونس. كاين بزاف ديال لي ميثود باش نيفاليي هاديك لا كرواسونس. من هاد لي ميثود تعتمد على لي بارامتر ميزيرابل اللي ممكن نقيسهم، ديال لي مقياس بحال ديمونسيون، لونغور، سيرفاس ولا ديامتر الى غير ذلك. وعندنا ميثود اللي تعتمد على لو بوا، يعني في الحالات ندير ميزير ديال لا ماتيير فريش الى لا ماتيير سيش ولا لي تونور اون ازوت بروتييك. كاع هادو ديفيرونت ميثود باش ندير ايفالياسيون ديال لا كرواسونس.
allure des courbes de croissance. غادي نشوفوا واحد الكورب دو كرواسونس اللي هو واحد الريبريزونطاسيون. فاش نقول كورب يعني راه واحد الريبريزونطاسيون غرافيك ديال تندير واحد البارامتر ميزيري اون فونكسيون دو طون. تناخذ واحد البارامتر ديال لا كرواسونس مثلا لونغور وتندير لي التتبع مع الوقت. يعني في الحاله هي ديال لا سينيتيك. هذا هو التعريف ديال لا سينيتيك دو كرواسونس. لا سينيتيك دو كرواسونس هي تناخذ واحد البارامتر من لي بارامتر دو كرواسونس سواء لونغور سواء الديامتر ديالو ولا الديمونسيون الى غير ذلك وتنبقى ندير لي تتبع ولا ان سويفي مع الوقت. هذه هي لا سينيتيك دو كرواسونس ولا كرواسونس. هذا هو لاكورب اللي تكلمنا عليه. هاد لاكورب تتكون بزاف ديال لي فاز. منها لا فاز دو لاتونس. مثلا فاز دو لاتونس هي لا حطيت هذيك لاغرين. مثلا بغيت ندير جيرميناسيون ديال لاغرين. هذيك لاغرين خاصها واحد الوقت باش تعرف على هذاك الميليو اللي محطوطه فيه ولا يعني تعرف الميليو. يعني تنجيبو واحد الكرين تندير لها الكلتيفاسيون مثلا في واحد البواط دو بيتري ولا حتى في التيغان. راه ما يمكنش غادي تغرسيها ولا دير لها كلتيفاسيون وتوقع لها جيرميناسيون ديك الساعه. يعني خاصها واحد الوقت باش تعرف على الميليو. هذا الوقت باش تعرف على الميليو هو لا فاز دو لاتونس. كما تشوفوا الرقم واحد يعني راه باقي هذاك الخط بالاحمر يعني واقف في هذاك لا فاز يعني هذيك هي لا فاز دو لاتونس. عندنا لا فاز اكسيليري وكاين اللي كيسميوها لا فاز اكسبونونسيال. يعني تتوقع فيها واحد الكرواسونس بواحد الطريقه اللي هي سريعه. وعندنا فاز لينيير ولا كونستون. وعندنا فاز دو رالونتيسمون هي لا فاز دو سينيسونس. فاز عندنا الفاز لينيير وعندنا الفاز دو رالونتيسمون يعني السيكل دو في. يعني في الاخر ديال السيكل دو في ديال البلونت نشوف هاد لا فاز ديال الرالونتيسمون سي اون فاز دو سينيسونس. البارتي 1 غادي نتعرفوا فيها كما قلنا على لي فاكتور دو كونترول دي ديفلوبمون دي بلونت. في الحالة لو ديفلوبمون ديال بلون سوفي سولون دي انفورماسيون كيما قلنا جينيتيك. يعني كاين واحد البروغرام جينيتيك اللي هو بريسي تتبعو لا بلونت في هاد الديفلوبمون. مي سيلسي موديلي بار دي فاكتور اكسترن. هاد لي فاكتور فاش نقول لي فاكتور اكسترن يقدر يكونوا انفيرومونطال يعني ناجين على لونفيرومون فين كاين هاديك البلونت ولا تروفيك. لان بطبيعة الحال ديك البلونت تقدر تكون داخله في واحد الكومبيتيسيون مع البلونت اللي معاها وقدر على حساب لي نيتريمون الى غير ذلك. هي انترن تنهضر على فيتو هرمون. دونك سات بارتي اون سانتيغوسا يعني غادي في المرحله غنتعرفوا على لاكسيون دي فاكتور اكسترن. يعني غنشوفوا ما نشوفوش كاع لي زيكزامبل اللي انا هما كاين بزاف ديال لي فاكتور اكسترن ولكن غادي نشوفوا ليكزامبل ديال لا ليميير اي لا تمبيراتير. اكسيون دي فاكتور انترن غادي نشوفوا l'action du facteur interne كذلك. نبداو بلي فاكتور اكسترن. لو كا ديال لا ليميير اي لا تمبيراتير. Les facteurs de l'environnement peuvent affecter la croissance et le développement d'une plante comme la lumière et la température, l'humidité. المهم كاين بزاف غير هادو هما كيما نقولو لي تري امبورطون فاكتور هما هادو لا ليميير la température, l'humidité et غير ذلك. Les facteurs édaphiques. Je نقول édaphique en relation avec le sol. هاد التيرم ديال édaphique يعني le sol. La salinité بحال la salinité. ولا لي فاكتور ابيوتيك لان كاينه في الصول كاينه انيش واحد الحياه كاينه في الصول مع دوك لي ميكرو اورغانيزم. بطبيعة الحال هادو دي نوسيون لي غادي نشوفوهم في فيديوهات اخرين نهضرو على الانتراكسيون ما بين ديال الميكوريزم ما بين البلونط لي شامبينيون ولا حتى هذيك الانتراكسيون ما بين لي ليكان لي زال اللي تعطينا لي ليكان يعني ما بين لي شامبينيون لي زال الى غير ذلك يتسموا فاكتور ابيوتيك. Action de la lumière. La lumière agit sur le développement des plantes par يعني l'action ديال la lumière تتحدد
ولا التأثير ديال هذاك لا ليمير تيتحكم فيه جوج ديال لي بارامتر، هو داك لانتونسيتي ديال لا ليمير ولا كاليتي. Les longueurs d'onde agissent directement sur les paramètres de croissance. هذه سانغلاكسيون sur la photosynthèse بطبيعة الحال. النوعية ديال longueur d'onde تاجي ديريكتومون على دوك لي بارامتر دو كرواسونس. واش هذيك longueur d'onde كبيرة صغيرة إلى غير ذلك. La longueur des tiges est plus grande dans la lumière bleue et plus faible dans le rouge clair. يعني لا لونغور دي تيج، يعني الا خدينا غير الطاي ديال لا تيج تتكون كبيره في البلاصه اللي فيها لا ليميير بلو، وتكون صغيره في البلاصه اللي تيكون فيها لو روج كلير. يعني في هذه الحاله نعرفوا بان كاين ان ايفي ديال لا ليميير. لي فوي سالونج بلي دون لو روج اي بو دون لو بلو. هذه هي بروميير كونكلوزيون اللي ممكن تاخذ، ان لي فوي s'allonge, plie dans le rouge et peu dans le bleu. La lumière rouge clair inhibe la croissance لأن قلنا ما تبقاش في واحد لا فاصون اللي كبيرة هذيك لا كرواسونس. تنقولوا la lumière rouge clair inhibe la croissance des tiges et favorise celle des feuilles. كاين عندنا شنا واحد معادلة متعاكسة ما بين لي فeuilles et la tige. في la lumière rouge clair توقع لا كرواسونس ديال دي فوي وتوقع لانهيبيسيون ديال لا كرواسونس ديال لي تيج. لا ليميير بلونش a le même effet que la lumière rouge claire. Très faible éclairement تنضرب في هذه الحالة على فينومين اللي تتأثر على لي بلون تسمى فينومين دو ليتيولمون. ليتيولمون غادي نشوفو اشنو تقصدو بها ونشوفو عليها كيلكو اكزومبل. L'étiolement est caractérisé par trois symptômes principaux. هاد l'étiolement معروفة بثلاثة ديال الأعراض لي سيمبتوم اللي مهمين. allongement important des tiges في الحالة ديال سواء المونوكوتيليدون ولا الديكوتيليدون توقع واحد الالونجمون، يعني عند ديك لا تيج. inhibition de la croissance des feuilles chez les dicotylédons et contraire allongement des limbes foliaires des monocotylédons. يعني تتوقف لا كرواسونس ديال لي فوي مع الديكوتيليدون وتزاد لالونجمون ديالهم مع لي مونوكوتيليدون. جونيسمون دي فوي تيبقى واحد الجونيسمون دي فوي دو لا ديسباريسيون دي كلوروفيل، لان شكون اللي تيخلي هذوك لي بلونت فيرت تيبانو لينا خضرين راه غير باللون الاخضر غير هذاك الكلوروفيل. كل ما كان لا كونسونطراسيون ديال الكلوروفيل طالعه كل ما دوك الاوراق تيبانو لينا بالاخضر قاتل. Ces symptômes peuvent être éliminés par un éclairement même à faible intensité. La lumière blanche ou la rouge claire inhibe l'allongement excessif des tiges. هذه remarque la lumière blanche ou la rouge claire inhibe l'allongement excessif des tiges. توقف هذاك l'allongement ديال لي tiges. Les utilitaires rouge clair et au centre. L'action de la lumière est d'un pigment photorécepteur appuyé. يعني في لا lumière عندو واحد الفوتوريسبتور اللي كيلعب دور كبير سميتو فيتوكروم. Les formes du phytochrome. Le phytochrome existe sous principale forme اللي هو la forme P-SMIOSTIN qui a un optimum d'absorption. اللي عندك SMIOSTIN ناتجة على ديك لا longueur d'onde. عندو واحد لوبتيمون ديال لابسوربسيون في 660 نانومتر كي بو كونفيرتي ممكن كونفيرتا البي 730 كان اوبتيمون دابسوربسيون في 730 على حساب داك لونغور دون كي بو سو كونفيرتي اون بي 660. يعني هاد جوج ديال لي فورم هاد الفيتوكروم يعني تبقى ان ايشونج بيناتهم. يعني في هاد الحالة عندنا رياكسيون ريفيرسيبل ماشي ايريفيرسيبل، يعني تيمشي في هاد الاتجاه ولا في هاد لو سونس 1 وترجع في لو سونس 2. لي دو فورم انتير كونفيرتيبل، يعني تنقولو انتير كونفيرتيبل. هذا سبيكتر ديال لابسوربسيون دي فيتوكروم. D'après le spectre d'absorption, la lumière bleue est également absorbée et peut avoir le même effet que la lumière rouge. La lumière blanche agit comme le rouge clair, car c'est le rouge clair qui est le plus efficace. Propriété des phytochromes. Le phytochrome est une chromoprotéine, protéine liée à chromophore.
chromophore يعني groupement prosthetique يعني هادشي علاش chromoprotéique. Les chromophores est une chaîne tétrapyrrolique ديال 4 noyaux ديال pyrrole. Je vois 4 noyaux décomposés soufrés يعني غنصيبو لاصق فيهم السفر comme la cystine. هادي الشيما ولا ستركتير ديال لي فورم ولا لي دو فورم ديال الفيتوكروم بي 660 و بي 730. ستركتير كي بو شونجي دو كولور سولون لا ليميير غادي يولي يميزو يقدر يكون بلو فيغ في 660 و يكون فيغ لا ليميير. Ce pigment est soluble dans l'eau, alors que soluble peut être extrait et purifié de la même manière que les protéines, brouillage, précipitation, centrifugation, chromatographie, les différentes techniques, les différentes techniques chimiques pour la biologie. Dans la plante, il est synthétisé sous la forme de bis-myostine qui est inactive, ou la forme inactive bis-myostine, ou la forme active bis-myothiatine, ou la forme active absorbant la lumière rouge claire. C'est la forme bis-myothiatine qui déclenche les réponses physiologiques. هذه الرياكسيون اللي طرات عليها رياكسيون ريفيرسيبل يعني تتمشي يعني فا كونفيرجي يعني تيتحول البيس 160 تيتحول للبيس 730 والبيس 730 هو عنده القدره انه يتحول للبيس 160. هذه الشيما تتلخص كاع في فيتوكروم يعني لا فورم اكتيف هو بيس 730 والفورم اناكتيف هو بيس 160. يعني بيس 160 هو فورم دو سينثيز واللي تيدير لي ريبونس شيميك ولا لي ريبونس عند لا بلونت يعني ريبونس سو ليفي ديال لا ليمير يعني هو بيس 730. هنا تيسالي هاد لا فيديو هذه هي لا بروميير بارتي ديال لو كور. في لا دوزيام بارتي غنكملو نهضروا على الفيتوكروم وغادي نهضروا على لي ديفيرونت ريغولاتور دو كرواسونس اللي هما لي فيتو هرمون. إلا عجبك الفيديو ما تنساش دير ابوني للقناة تبارطاجي مع صحابك ولا عندك شي تساؤل خلي ليا في كومونتير تحت لا فيديو وغادي نجاوبك ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.